ب يعني خلاصة عامة، ولكن جاء إلى جانب بعض التقديمات والآراء جاءت أسئلة مباشرة، لذلك يجب أن أجيب على بعض الأسئلة. كنت تصور بأنني غادي ندير تركيب، ولكن طبيعة الأسئلة المباشرة تلزم لأنني نتعامل مع الأشياء بتفصيل. فبالنسبة للسي الهبطي، هذه التيمة ديال المجتمع الندرة هذه فعلا تيمة كانت في البداية تختزل هذا التميز الذي كنا نميز به المجتمعات البدائية. كنا دائما نميل إلى تحديدها من خلال هذا المعطى، يعني نيجاتيفمون، يعني مجتمع الندرة أو مجتمع ديال الطخسي، يعني مجتمع الكفاف الناتج عن هذا الطابع الخاص الاقتصادي للمجتمع البدائي. فهذا المنظور تراجع بشكل كبير في الدراسات الأنثروبولوجية، خصوصا كما قال مع جورج بالاندي، ومع كذلك مع بيير كلاستر في لا سوسيتي كونتر ليتا. فهذه المجتمعات التي نعتقد أنها تختزل في هذا الأساس المادي، يعني تقدم لنا وجها مغايرا في الحقيقة. عندما ننزل إلى هذه المجتمعات تقدم لنا وجه مغاير. هناك مجتمعات قدمت لها التقنية لكي تستخرج أكثر، ولكنها لم تستخرج أكثر. مثلا إذا كانوا كيخرجوا واحد 100 قنطار ديال القمح بالمحرات الخشبي، عطيناهم التراكتور وهما ينتجوا 100 قنطار، ما نتجوش أكثر. فشيطوا الوقت، شيطوه للحفلات والطقوس إلى حدود، لأن كثير من الأنثروبولوجيين سموا هذه المجتمعات احتفالية وليس مجتمعات شقاء. كنا نعتقد بأن العوز ديال التقنية ديالهم هو اللي يوقف حائل بينهم وبين إنتاج الفائض. لا، هذه المجتمعات لا تريد أن تنتج الفائض. ليست لديها الطاقة لإنتاج أو الأدوات لإنتاج الفائض، هي لديها موقف ضد الفائض، لأنها تطرد الفائض، وتطرد الفائض باعتباره أساس الدولة وأساس الانقسام الاجتماعي. لذلك فعلا جورج بالاندي، بيير كلاستر وغيرهم من الأنثروبولوجيين، كذلك حتى كلود ليفي-ستروس، يعني حاولوا أن يفهموا هذه المجتمعات انطلاقا من معطى مغاير، انطلاقا من ما ينتجونه على مستوى الرمزي، مورال بالمعنى المعنوي وليس المادي. لا يجب أن ننطلق مما هو مادي ونحصر الفهم ديال هذه المجتمعات من داخل ما هو مادي. وأنا أنبه إلى مسألة منهجية يعني عامة من خلال هذه الفكرة، هو أننا عندما فهمنا الماركسية وفهمنا بأنها تعطي للجانب الاقتصادي والمادي أولوية وقوة في التحليل والتفسير، شنو شدينا درنا؟ عممنا هذه القاعدة وأردنا أن ندرس بها تاريخ البشرية من اللي بدأ البشر حتى لدابا، في حين هذه الفكرة نفسها هي فكرة تاريخية. هي فكرة تاريخية ظهرت بشكل واضح مع المجتمع الصناعي، مع المجتمع الحديث. ظهر الاقتصاد باعتباره محدد، وبالتالي عندما نأخذ هذه الفكرة ونعيد بها قراءة التاريخ منذ ظهور البشر، حنا نتأسف شيئا مع على باقي الأبعاد ديال الظاهرة الاجتماعية. لذلك أنا أعتبر بأن أصلا حضور البعد المادي بقوة هو حضور تاريخي كذلك، هو ولد المجتمع الحديث، هي فكرة بنت المجتمع الحديث. ولم يكن من السهل الفولير واحد الكتاب مهم جدا ديال روبير كاسترو، لي ميتامورفوز لا كاستيون سوسيال، خطير، هذا كتاب خطير. كيقول فيه روبير كاسترو عرفتي شحال من المجهود كانت على البشريه خصها تقطع مراحل كثيره باش تشد الفرد وتشدو في موقع ديال الانتاج وتعطيه وظيفه وتعطيه ضمانات.
باش يجلس في ديك الوثيقه وتولي في ديك الوظيفه وتولي كتحدد الهويه ديالو وكتحدد طبيعه تواجده. كان على الانسان يتقطع اشواط باش توصل لهذه الفكره هذه. والان مره اخرى مع المجتمع ديال العلماء، مع ظاهره العلماء، الان مره اخرى يتراجع البعد الاقتصادي وتظهر ابعاد اخرى في الانسان، ابعاد ميم روحيه دينيه، اشكال جديده من العلاقه الروحيه بالوجود كذلك تظهر، كانت غير معهوده. فلذلك ما يسميه مانويل كاستلز بانفصال الوظيفه عن المعنى في الجزء الاول من سوسيتي اون ريزون، كيتحدث على ان التناقض الاساسي اللي غتعيشوا في المجتمعات ديال العلماء هو هذا التباعد مره اخرى بين الوظيفي والمعنى، بين الوظيفه والمعنى، لان المعنى لم يعد يحدد بالموقع الذي ستعيشه الانسانيه حاليا. دونك البدايه هنا قرنين عاش فيهم هذه الفكره ديال الاساس المادي للمجتمع بقوه حاضره كمحدده للاشياء. اذا عندما نعممها على التاريخ البشريه نفقد كثير من التفاصيل ونخلق كثير من الغموض في الاشياء. وانا اثمن كما قال الاستاذ، اثمن هذا الانتباه ديال جورج براندي الامور، وان مجتمع الندره لا يختزل كل هذا. كيفاش ممكن يحضر الدراسه ديالنا لهذا الطابع الاحتفالي والطقوسي والثقافي في التنميه؟ هذا مشروع. يعني انا شخصيا استدعيت الى مجلس النواب وحضرت بمداخله في التنميه والثقافه، فوجدت ان المساله بعيده جدا على انهم يستوعبوها، بعيده. يعني لا زال الجانب الثقافي لا زال بعيد ماشي حتى قريب زعما يفهموه، بعيد مازال. هذا الباراديغم الثقافي انا وضعت فيه مداخله واعتبرها مداخله تمهيديه لهذا الطرح، اعتبرها مداخله تمهيديه، ولكن هي نقطه فوات. اتمنى ان يعني تكون مساهمات متعدده ونتلاقاو في شي حاجه في هذا المشروع هذا. انا اعتقد بان المستقبل جاي بشي تلاقيمه في هذه النقطه، ولكن باقا بعيده زعما الصراحه. اذا سوسيولوجيا الجبال، سوسيولوجيا السر، سوسيولوجيا الهضبه، انا بيناتنا انا اميل لهذا الطرح، انا اميل لهذا التصنيف. خذوا لي مثلا نعطيكم باديه باش نتجاوزوا شويه قروي حضاري. اليوم قروي حضاري ولا فيه شوش ولا شويه غامض. السوسيولوجيا الصعيب دابا واش غادي توضعوا نتوما ايميل شيل، راكم عرفتوا كي داير ايميل شيل؟ راه الناس كيموتوا راه دزنا حنايا على الطريق ديال ايميل شيل انفكوا باش نخرجوا لجهه بني بلاد. راه كيتعرضوا لك الاطفال المساكن الصغار جالسين في الطريق تعطيهم درهم عاد يخليوك عاد تدوز. يعني واحد الفقر وواحد الحاله ما وزواج الفاتحه باقي تما كيقول الاستاذ. يعني دابا اجي غادي تحطوا ايميل شيل مع سبت كزوله في العالم القروي. عرفتي سبت كزوله شنو هي؟ قضيت فيها انا عامين حدا اسفي. دابا انا ولد الرشيديه، وشوف دابا الانثروبولوجي مهمه. انا ولد الرشيديه وغادي لسبت كزوله وكنسول الدري اش كيدير باك فلاح، وكنقول مسكين فلاح مسكين في ميلشي. كتجي الشتا كتديروا دوك البطيطات اللي ولقيت السيد وفاش كيقول لك با فلاح وزعما باللي راه عنده الخيرات، باللي اصلا نبيل من النبلاء القدم، يعني عندهم الخيرات. فعاد وليت كنفهم بون فلاح هو هذا، حنا عندنا في الرشيديه فلاح حاجه اخرى. دونك بعض التصنيفات انني نوضع ايميل شيل وسبت كزوله داخل اون كاتيجوري سميتها العالم القروي. هذا غادي يضيع لي بزاف ديال التمايزات وما غاديش نفهم بزاف ديال الامور. لذلك انا بالنسبه لي ربما الجبل لا اعتبره فقط حيز، لا هو باراديغم. وانا تحدثت عن الامر في خنيفره في المهرجان ديال الجبل، تحدثت عن ان الجبل باراديغم. الجبل هو مبدا تفسيري لحياه المغاربه كلهم. راه المغاربه راه عاد ولاو كيعيشوا في الساحل، راه المغاربه عاشوا في الجبل في الدير، والدير
هو الملتقى المفاجئ ما بين الارتفاع الأطلس والانبساط، يعني الهضبة. إذا عندنا المغاربة كانوا ثلاثة. المغاربة راه ما ولاو ينفتحوا على الساحل غير هادشي غير جديد. أما المغرب العميق كان فيه ثلاثة ديال المستويات. الصحراء وانا مطلع عايش فيها هو الرحال، الإبل، مربي الإبل، ثم الهضبة المربين ديال الغنم الحولي، ثم التل وهو فيه الزراعات. وهاد الثلاثة ديال المناطق هما مناطق متحادية بها دي كونتراست، يعني بالتناقض. كانت كتتم الحروب كانت كتتم في الحدود ما بين التل والهضبة والهضبة والصحراء. إلا شفتوا التاريخ ديال المغرب حتى ممكن تختزلوا من التاريخ ديال الدولة المغربية في هذا الأساس الجغرافي ديالو. دائما الثورة كتجي من الجنوب، ملي كتأسس دولة وكتنخرها الصراعات كيهجموا عليها الرحال وكيرموها حتى الساحل. دائما المغرب عاود كيدور، دائما القصة تدور يعني بمعنى أن التل، الهضبة، الجبل، التل، الهضبة، الصحراء هي مفسرة إلى حد ما للتاريخ ديال المغرب أكثر ما تفسرها ثنائية القرية. و أعتقد يعني بعض الخيال شي حتى كيولي هو يحتاج يعني ما تعتبروش بأن هذه الأفكار اللي كنقول لكم نهائية. لا، اعتبروني بحال انا كنفكر معكم، يعني كنطرح الحاجه وهي باقا مشوشه، باقا يعني احاول ان حتى في الندوات كنحاول انا نفكر مع الجمهور، يعني وتبان بعض الاشياء واخا ما تكونش واضحه بشكل كامل، ولكن هي تحيل الى شيء يجب ان نتتبع خيوطه ونكتشفه. بهذا المعنى هذا الاجوبه خذوها بهذا لو سونس. الثقافة بديلة للمجتمع. أنا تحدثت عن شيء في هذا القبل. المجتمع ديالنا مفهوم ماشي واقع. أنا عندي اللي واقع هو الحاجة اللي كنشوفوا هي ظاهرة هنا أو هناك. أما المجتمع هذا ليس واقع، هذه فكرة وهي مرتبطة بمفاوضة، une négociation d'une harmonie, d'une cohésion. لأن لا كويزيون، التجانس والتماسك الاجتماعي ماشي معطى بديهي. قلبوا في القيم اللي كيتأسس عليها المجتمع ستجدون أنها في الأساس قيم متناقضة. كيف تكون المساواة مع العدالة؟ هل المساواة هي العدالة؟ لا، المساواة هي نكونوا إيكو كاملين، ولكن العدالة تقتضي إنصاف، تقتضي نعطي لهذا أكثر من هذا، تمييزات إيجابية إلى آخره. العدالة ليست هي المساواة. كذلك الشجاعة هي متاخمة للتهور، فكيف أكون شجاعا ولا أكون متهورا؟ فالقيم التي يمكن أن نبني عليها من كويزيون، تناغم، هي قيم متناقضة، وبالتالي فالتناغم على أساس تناقض أساسي هو تناغم تجانس ليس بديهي. Donc, إذا ما هو المجتمع؟ المجتمع est une cohésion qui se base sur un dilemme. المجتمع هو تجانس ما يدور حول تناقض أو معضلة أساسية. بهذا المعنى المجتمع فكرة غير مستنفذة نظريا، غير تامة. إذا ما هو المجتمع؟ المجتمع هو اختبار الناس لهذا النقص. يعني المجتمع غير مكتمل نظريا، يعني لا يمكن أن نستنبط وقائع اجتماعية من مبادئ نظرية، وإلا إذا استنفذناه هكا شنو خصو يموت؟ يموت الاستواء، التاريخ، ما عندنا به حتى شي غرض، لأن كل شيء يمكن أن يستنبط نظريا من مبادئ عامة، وهذه وقعت فيها الماركسية، كنعتبروه فهم خاطئ للماركسية. اعتقدنا بأنه يمكن أن نستنبط كل الأحداث الآتية في المستقبل انطلاقا من مبادئ مكتملة. اتونسيون، غادي نقتلوا لا بونسي تو سامبلومون، ماشي غير الماركسية، غنقتلوا لا بونسي، غنقتلوا لا ريفليكسيون. دونك دائما هناك شيء غير مكتمل نختبره، هناك جانب امبيريك في فكرة المجتمع غير مكتملة نظرا، تحتاج إلى التاريخ لكي نختبر هذه الفكرة. أنا بالنسبة لي هذه الفكرة ما كنعتبرهاش مهمة، كنعتبرها قاعدة ذهبية. أعتقد لأنني أنا شيخ كنهضر
بلا بونسي ولكن على حسب الوجدان ديالي. اعتقد ان هذه قاعده ذهبيه. اذا فهمنا المجتمع بهذا المعنى قد نفهم كثيرا يعني كيفاش ما نكونوش انتوسياست، يعني منشرحين ومتحمسين الى فكره الحتميه والاشياء كامله مجتمع. هذه الطبقه البرجوازيه وهذه فكرها ايديولوجيتها، وهذه الطبقه العامله وهذه ايديولوجيتها، وهذا سيصطدمان وسيخلقون هذا اتمام اللعبه بهذه الطريقه تجعل من لا بونسي بور. غادي نقدروا لا بونسي لا فكرنا بهذا الطريقه. دائما هناك شيء ما يتبقى لنا لنختبره امبيريقيا. الاشياء غير تامه نظريا. هذه فكره اعتقد بانها قاعده ذهبيه يمكن الى السوسيولوجيا استوعبت الاهميه النظريه والمنهجيه ديالها، ويمكن تنطلق انطلاقه جديده ويكون عندها ان سوفل. دونك الاعتراف بالذاتيه. شوف انا اعترفت وقلت انا ذاتي، لكن قلتها وانا كنفكر شكون هو العلم كذلك. العلم دائما كان تدبير لاخفاقات. اليونانيين كانوا كيفهموا بالاطلاقيه الموضوعيه المطلقه، لانهم كانوا كيعتقدوا بالانطولوجيا، يعني قادر يتطابق العقل مع ما يوجد في الواقع. كانت جواهر وماهيات يستطيع العقل ان ينفذ اليها. بعد في القرن 17 او في منتصف القرن 16 ظهرت الذاتيه. الذات واسطه بيننا وبين العالم. يعني اذا رجعت الذاتيه بقوه، ولكن يجب تدبير هذا الاخفاق اليوناني. عندما اخفق العلم اليوناني على يد الذاتيه ديال ديكارت وغاليلي الى اخره، وكانت هو اللي قدم الخلاصه النهائيه لهذا المشروع، اصبحت الذات واسطه بيننا وبين الاشياء. لم يعد العقل شفاف. فبلا قلت لكم ذاك الشرجم كيخليني نشوف الواقع كما كاين هو شفاف، ولكن الا قلت لكم تما عدسه ماشي شرجم، غادي تولي لنا اما كبيره او لا صغير. وبالتالي الا بغينا نفهموا الواقع البراني شنو خصنا نديروا؟ خصنا نفهموا ديك العدسه بشحال كتكبر وبشحال كتصغر. دونك كلشي تكبع للعقل، نقد العقل الخالص، ديسكور دو لا ميثود، سور لونتوندمون هيومان، انكيت سور لونتوندمون هيومان، كلشي تكبع على لا ريزون. بور لا كومبروندر خصنا نفهموا العدسه طالما اننا فهمنا بانها مشوهه للحقيقه الخارجيه. اصبح السؤال اذا سؤال حول الذات. اذا نقبل بالذاتيه، ولكن سنقيدها حتى تدخل لقوالب الذاتيه العلميه. جوج الحوايج كانوا اساسيين في الذاتيه العلميه منذ العصر الحديث: التكرار، لا فريكونس. الحاجه خصها بعدا تتكرر. هي ذاتيه، ولكن ذاتيه متكرره، مش ذاتيه اعتباطيه تنبثق فجاه. لا اهتم باشياء تنبثق فجاه وتغيب، لا اهتم باشياء متكرره وان كانت ذاتيه ولكن متكرره. ثم يجب ان تثير انتباه الجماعه العلميه. ومفهوم الجماعه العلميه كان مهم جدا في تطور العلم، لانه غادي يحول ديك الذاتيه لمصدر اجماع، مصدر توافق عام على قواعد الممارسه العلميه، وستصير الذاتيه مقبوله في اطار، يعني ستتحول الذاتيه الى اجماع، لونانيميتي ديال واحد الجماعه، لا كوميونيكاسيون الى اخره. اذا ماذا فعلنا؟ دبرنا ازمه الموضوعيه انطلاقا من شروط. كذلك مع ازمه الاسس ظهر الخيال باعتباره مهم في العلم. اذا الخيال كان مقصى، الان غادي نجيبوه، غادي نقولوا الخيال كاين، ممكن نديروا ليماجيناسيون في العلم، ولكن كذلك يجب ان نحدد شروط الليماجيناسيون. هذا الكتاب ستجدون فيه في مقدمته المنهجيه بعض شروط تحديد الذاتيه في الاثنوغرافي. غادي توجدوا بعض الاشياء المهمه، سورتو عندما سأتحدث عن الوصف المكثف كما طلبت لفورد جيرلز. غادي توجدوا بعض المعايير التي تقينا شر التأويلات المغرضة. التأويل ضروري في العلم، ولكن هناك شروط لممارسة التأويل على كل حال. وهنا في هذا الكتاب بعض الشروط التي تساعدنا على أن لا نقع في التأويلات المغرضة. إذا عطيتك غير جوج العناصر توصفهم تقد توقع في التأويل المغرض، ولكن إذا زدت لك عنصر آخر وقلت لك تلقى لي السيستم اللي كيجمعهم بثلاثة غتلقى صعوبة، إذا زدت لك الرابع غتلقى صعوبة. لأن كلما وصفت بزاف إلا وطردت التأويلات المغرضة وضاق حقل التأويل.
كلما كثرت المعطيات ضاق حقل التأويل وتردد بعض التأويلات الغير الملائمة. الوصف المكثف خصكم تفهموا بهذا الصيغة هذه. En plus de ça يعني غادرنا بصفة نهائية الفكرة ديال الموضوعية بالمعنى الوضعيين. الموضوعية الآن شنو هي؟ هي تقد تخرج وترجع. إلا بغينا نقولوا هي الزوم، تزومي. يعني ملي توصف مزيان هاد الحاجة الدقيقة عاود خرج طول عليها من الاتساع. صافي؟ ملي ما تلقى لهاش معنى في وسط داك لو سيستيم عاود نزل لهنايا ووصف من هنا وعاود رجع. شوف هذا الذهاب والإياب بين التفصيل والإجمال هو الذي به تستطيع أن تجد الموقع الذي يضمن لك هذا النوع من الموضوعية. الصورة التي اخترناها لهذا الكتاب وهي لوحة من رسمها واحد الصديق عراقي من العراق، هو صديق السي عبد الرزاق الحاضر معنا. نشكرك على الشريف معنا لهذا الحضور. هو صديق ديال عبد الرزاق وصديق ديالي انا حسين الطائي. فوضع لنا هذه الصورة فيها واحد المسألة عجيبة. هو واحة مجروحة حزينة تعطي الإحساس بالحزن، وهذا ما طلبناه منه. ولكن عندما تتبعدها وتقربها منك كيظهر لك وجه ديال امرأة حزينة وندبة، العينين ديالها والنيف والفم ديالها الوسط ملي كدير. فما قمنا به في هذا الكتاب هو تشرح هذه اللوحة هي تشرح واحة مجروحة وتضعنا أمام المنهج الذي اعتمدناه هو يعني الزوم. ما عرفتش نقول الزوم بالعربية. التكبير والتصغير، التبئير. هذه عطيتها هذا السلاح غادي ندخل القاموس. التبئير صح. هذا هو هذا التبئير هو اللي كان كيشغلنا في الانتقال ما بين الاشياء الدقيقه التفصيليه والاشياء الاجماليه والعامه، وهو الذي كان يعطينا فرصه للحرص والحذر من الذاتيه المفرطه او التاويلات المفرطه التي كان يمكن ان تحدث. ايوا على كل حال يعني بالنسبه للكنا اسمحوا لي الا ما جاوبتش على كل الاشياء، غابت عليا بعض الاجوبه لبعض الاسئله ربما ما ضربتش السؤال مزيان لم اتمكن منه جيدا. شوف هذيك النظره الانثروبولوجيه للغه غادي نقول كلمه وحيده. هايدغر قال اللغه مأوى الوجود. لأن بغيتي تحلل الأونتولوجيا خصك تكون فينومينولوجي. السؤال الأونتولوجي ما كيتطرحش مباشرة بحال كيف طرحوه اليونان. مع هايدغر الفينومينولوجيا سبيل للأونتولوجيا، ما يمكنش الأونتولوجيا تكون سون فينومينولوجي. ولا فينومينولوجي سي لونغاج، اللغة. لا يجب أن الأشياء تعبر عن ذاتها في لغة. إذا كان قال هايدغر اللغة مأوى الوجود، فأنا كنقول الكنا هي الأساس ديال ذاك المأوى، ذاك البيت ديال الوجود اللي هو اللغة. إلا بغيتي تأسسو الكنا مهمة جدا في تأتيت معاني هذا البيت. وأريد أن أقول شيئا حتى على مستوى الكتابة، ليس فقط اللغة كالكنا وإنما ككتابة. الكتابة هي الوسيلة التي نبتعد بها عن ذاتيتنا في الإثنوغرافيا. أنت عندما تكتب لا ما كتبقاش هو أنت، تبتعد عن ذاتيتك بالكتابة. إثنوغرافي ما تنسوش بأنها إثنوسغرافي. إثنوس يعني الجماعة البشرية ونهتم فيها بالثقافة، يعني إثنوس تفيد الثقافة. غرافي الكتابة. الإثنولوجيا أو الإثنوغرافيا هي كتابة الثقافة. يعني عندما نكتب الثقافة نبتعد عن
ذاتيتنا. لأن الكتابة مهمة جدا في الثقافة، لأننا ما كتجي الكتابة إلا من بعد 3 المستويات الإثنوغرافيك باش ما عاد ماشي تسمعوا الذاتية تقولوا راه كيدير الذاتية كما بغانا. شوف في البداية il faut voir les choses. voir ما معنى voir؟ أنا غادي نحتفظ بواحد المعنى ديال العلم كما كيقولوا باشلاغ وكما زاولوا بيير بورديو. il n'y a de science que du cachet. يعني العلم لا يقوم إلا بما هو خفي. ولكن هناك فرق مثلا ما بين الفيزياء والإثنوغرافيا فيما هو خفي. الفيزياء فعلا المعادلة ديال الجاذبية ديال نيوتن لا نراها، نحن نرى الأشجار والجبال، هذا ما نراه. لا نرى المعادلات الرياضية، هي خفية عنا ويجب أن نستخرجها. في الإثنوغرافيا الأشياء خفية علينا ليس لأننا لا نراها، بل لأنها حاضرة أمامنا باستمرار. ما كنشوفوهاش لأنها أصبحت جزء من اليومي ديالنا، حتى ما بقيناش كنشوفوها. لذلك العدو ديال الإثنوغرافي هو أنك تعرف بزاف، هو أنك تولف الحاجة، هو أنها تولي جزء من البداهات ديالك، هو جزء من حياتك. أنت لا تستطيع أن تتوقف عند الأشياء التي تلازمك باستمرار وتراها دائما وأبدا. إذا أولا يجب أن تراها، أن تقف أمامها. لذلك وضعت عنوان سميته وتتراءى لنا الأشياء كلمات. هو المعنى ديالها، يجب أولا أن تراها. بعد ذلك ماشي il faut voir فقط، mais il faut faire voir. خصك تخلي الناس يشوفوا داكشي اللي شفتيه. ها مستوى آخر ديال عاود الابتعاد على الذاتية. ما بقيتيش بوحدك. أولا شتي واحد الحاجة اللي كانت مألوفة عندك وقفتي عليها، حتى بعدا خرجتي من الألفة، من الذاتية الألفة. الثانية هو أنك خليتي الناس يشوفوها معاك وقالوا لك والله إلا شفنا داكشي اللي شفتي. شفتو؟ دابا الآن il faut faire voir avec des mots. يجب أن تجعل الناس يرون ما رأيته وما رآه معك آخرون بالكلمات. شحال من ها الأولى والثانية والثالثة كاع ما عجبكمش هذا الابتعاد على الذاتية، غير لما درناه بالطريقة ديال الوضعيين. دونك هذا هو المعنى ديال يعني المحاولة ديال الاحتفاظ بالذاتية والابتعاد عنها في نفس الوقت. شكرا جزيلا. من خلالكم أشكر أستاذي فزة، لأنه في الحقيقة الموضوع جد مركب، وحاول أن يعطيه صبغة دوركهيمية في التعليم. دوركهيم يريد أن يرتقي باللغة السوسيولوجية إلى درجات ما يسمى بالعلوم الدقيقة بين قوسين، وما أثارني كثيرا وأريد أن نتيمن به نحن في السوسيولوجيا، ألا ندبر السوسيولوجيا بالمفاهيم التقنية أو استمارة أو الدياغرام وغيرها. يؤسس النظرية الفلسفية pour donner la descendance. أتحفكم بالخلفية الفلسفية للسوسيولوجيا وهي المؤسسة. وهذا أشكر أخي وزميل سيطري في الباب، قال لي غادي تسير، أنا ما جيت نسير كذا، وزاوجني محليا مع المحلي. إلا أنني ما أعرج عليه كذلك أن القاعة متشعبة. أستاذ أعطى إعادة دراسة ماركسية في الماركسية، خاصة في المادة التاريخية، في التاريخ